السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ مبروك عواشركم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ودوزتوا العيد مزيان ان شاء الله. الحمد لله. اليوم ان شاء الله غادي نفصلوا الزيت ديال الثلاجه باليدين ديالي. عندي نفس الثوب اللي كنت خيطت به ديك فصلت به ديك الشبكه، غادي نفصلوا بالمترو. هما في المترو غنحتاج المترو. غادي انا غندير في الطول الهبطه اللي بتهبط على الحيط ديال الثلاجه. غادي ندير 160 170. الا بغيتيها طويله غادي تزيدي، هو الاقل حاجه تديري 160 ولا متر ونص. هاد المتر فيه متر ونص صافي. بغيتي تزيد تكون طويله نازله لك بزاف تزيدي لها 160 170. غادي ندير انا 170 ان شاء الله، وبالجياب وباليدين ديالو 170 في الطول الهبطه اللي بتهبط في الثلاجه، من الثلاجه ان شاء الله، الجناب ديال الثلاجه. نعبر دابا 170. مهما كانت هابطه مزيان راه مزيانه. نشد واحد الملفته هنا باش نعرف هذه هي متر ونص. نزيد شي 20 اخرى هي 170. نزيد 20 اخرى هي 170. شحال ما بغيتو تزيدو ماشي مشكله. الطول مزيان الا كان هابطه على الثلاجه تكون تعطي واحد المنظر زوين. زدت انا كاع 130 هاهي. وغادي نقص نقطع بالمقص. ونقطع. بالنسبه للعرض هذا بالنسبه للطول. بالنسبه للعرض خصكم تعبروا الثلاجه ماكسيموم 64 66 ديال الثلاجه. العرض ديال الثلاجه اغلبيه تيكون فيهم 64 في العرض 66. هذا تيجي فوق ديال الثلاجه 64 66. انا درت فيه 64. ها هو الزيت ديالو، هذا هو الزيت ديال الثلاجه. نعاود ثاني نعبر. ها هو 64. ها هو فصلت الزيت. ها هو في العرض 64 وفي الطول 180. خطر تزيد العرض. كاين الثلاجات تكون كبيره على حسب الثلاجه العرض، اما الطول راه مزيان مهما تكون هابطه راه مزيان. هذا بالنسبه للزيت ديال الثلاجه. غادي ندير فيه الجيوب. ندير الجيوب من هنا، يجي الجيوب من هنا، وغادي يجيو الجيوب من هنا جوج. الجيب هذاك الثوب اللي كان بقات لينا شاط لينا ها هو غادي نديرو الجيوب. هو اللي غندير له الجيوب. نبني على جوج. ندويت هاد القياس هذا يكون نيت واخا كبر مزيان. دير لهم السوال، دير لهم اي حاجه، السوال ديال الدار، اي حاجه بغيتي تخبيها فين تخبيها. نعبر هاد العبر هذا شحال فيه ونحط عليه الجياب ونشدو بالنفيطه ونقطع. وممكن الثوب على جوج. غادي الثوب حيت غندير جيب هنا وجيب من الجهه، من هاد الجهه وجيب من الجهه الاخرى.
صافي غادي نقطع دابا. هاهما قطع دابا جوج جيال، وغادي نعاود نقطعهم على جوج باش يعطيوني جوج جيال، نقطعهم تاني على جوج. بالنسبه لهاد هذا التوب ديال الثلاجه ها هو. بالنسبه لهاد الجياب غادي نحاول ندير لهم لاواط باش يكون الجيب شويه واقف. نحاول نديرهم لاواط باش يكون الجيب واقف. ها هي لاواط فيها مخيطه من هنا، شتيها كاين لاواط هنا دايره فيها بحال الصوفه، ولكن هنا فيها خياطه مخيط هنا. غادي نتني عتايا على جوج حيت عندي جوج جياب، غادي نتني على جوج ونحط على هادو. وغادي نقطع من هنا نقطع من هاد الفوق باش تعطيني جوج طروفات ديال لاواط. مرة هاد الزيت ديال الثلاجه ما صعيبش، ماشي بحال الشبكه ما صعيبش. صافي غادي نشدو هاد لاواط، هما جوج طروفات هنا، هادو هما اللي غادي يعطوني شويه الجياب، غادي يكونوا وقفوهم شويه. غادي نشدو الكفا، ها هو الكفا، هو هذا الكفا، غادي نحطو عليه هاد لاواط اللي مخيطه غادي نحطوها الفوق، ولاواط اللي دايره كي الصوفه غادي نحطوها لتحت على الكفا، وغادي نشدوها بالمفيتات باش ملي غادي نخيطو غادي يسقوا لنا نشدو بالمفيتات باش يجينا ساهل في الخياطه. الاخرى حتى هي نديرها بحال هكا، الجيب الاخر حتى هو ها هو كتيجي. دابا خصنا نخيطو، نحطو على داك الزيت ديال الثلاجه، ونجيبو الثوب الاخر تاع لاواط الاخرى ونحطها على الكفه ثاني. هاد البلاصه نخيطها نحطوها الفوق، وهذه اللي دايره كي سميتو غنحطوها لتحت ونشدوها بالمفيتات. دابا الجيب الاولاني شدينا بالمفيتات، وها الجيب الثاني. دابا ها هو الزيت ديال الثلاجه، ها الجياب ديالو جوج. دابا غادي نوريكم الطريقه باش نفصلوا اليدين ديال الثلاجه. غادي نشدو هاد الثوب، غادي نتنيو على جوج، هي صغير، هي صغيره حتى لقدام، هاي حتى لقدام غادي نتنيو على جوج. دابا غادي نشدو هاد الزيت نتنيو على جوج، ها هو هي صغير، ها هو ماشي كتير، وغادي نفصلوا اليدين ديال الثلاجه. قطعت من هنا، قطعت من هنا، ها الثوب كان هكا وكان هكا، قطعت من هنا وقطعت من هنا، خليت هذا هو اللي غادي نحتاج. نحيد هاد الثوب نحيد هاد الثوب اللي زايد عندي هنا، باش بقى عندي ثوب صغير. نحاول نشدها بعدا بالمفيته، نشدو بالمفيته، نشد الوسط هنا بالمفيته باش نتحكم فيها. قطعت من هنا زاد 4 الصباع 5 الصباع هكا، قطعت من هنا وقطعت من هنا، قطعت هكا وغادي نقطع تاني من هنا، قطعت من هنا، غادي نحيد هادي وغادي نحيد هادي، غتجيني هكا وغنحيد هادي تاني. جاتني هكا، قطعت من هنا وقطعت من هنا وقطعت من هنا
قطعتين هنا. غادي نجي لتحت ندير نفس، غادي نشد هاد الزيف، غنتني على جوج، نتني على جوج. غادي نقطع تاني هذاك التحتاني هنا، ونقطع هذاك باش يكون بحال عبروات. يعني قلبتها، غادي نقطع تاني ونقص من هنا، ونقطع من هنا من التحت. وغادي نجي تاني الجهه الاخرى ونقطع هذاك الطول هنا. باش غادي يتنادي من هنا ويتنادي من هنا. هذا هو الزيف ديال الثلاجه. نجي داير هكا، غادي نقطع من هذه من هنا باش عندي يكون عندي جوج يدين ديال الثلاجه، جوج. تيجي الطريقه كتجي غنحاول نقدم هذه شويه عريضه كيما حتى هذيك على هذيك، تني على جوج، نحط هذه على هذه ونقطع. نقصو شويه، هذا شويه كبير. صافي هاي تجي بحال هكا، ونفس كي الفوق كي لتحت بحال هكا. صافي حتى هي غادي ندير لها لاباط باش توقف ليد. ندير لها لاباط. لاواط هي غادي نتني على جوج، هادي هي اللي بقات ليا، هاد لاواط على جوج. وكما العاده غادي نشد هذيك لاواط اللي قطعتها هي، وغادي نزيد فيها هاد اليد، والقفا هو اللي تحت عليها القفا. ها هو القفا نحطو ليها هكا. نثبتها من الفيطه ونحطها، نجيب اليد الاخرى حتى هي وندير عليها هاديك اليد. نشدها. ها هما دابا في السلك يدين بجوج. ها الجيب الاولاني، وها الجيب الثاني، وها الزيف ديال الثلاجه. ها هو درت فيه 180 على 64 في العرض. هادي بالنسبه للصاله. اش غادي نحتاجو للخياطه؟ بالنسبه للخياطه غادي نحتاجو البكاره. درت نفس البي عندي، ما غاديش نبدلو البي في البيستاش مغلوق مع نفس البكاره ديال اللون. غادي نحتاجو داك التشك ها هو عندي هنا باش نسقو اليدين. داك اللي تيتشكل يكون فعال. باش نحتاجو نفصلو نديرو اليدين ديال الثلاجه. غادي نحتاجو هذا تيتباع كلشي عند مولات الخيط، مول الخيط ولا مولات الخيط. ها هو هذا، كنزينو به الجير ديال الثلاجه. ها هو كاين عند مولات الخيط. وغنحتاجو السنته. هو غادي نحتاجو السنته كاينه سنته رقيقه، انا ما عنديش. غادي نشد هذه نقسمها على جوج وصافي، ماشي مشكله، ونخدم بها. نديرها في وسط هذا، كتجي في وسط هذا، كتزيني تزينو الجير. صافي هادشي غنحتاجو. المهم ان شاء الله حتى نصور لكم كي تنخيطوا الزيف ديال الثلاجه. السلام عليكم، الله يعاونكم، الله يستر. السلام عليكم وشكرا على المشاهده.